بالنسبة للكوريكسيون ديال امتحان 2019 عندنا المعطيات اللي هي مهمة هو هاد الشكل، ومن القمة للقمة كاينة واحد المسافة ديال 1.5 سنتيمتر، وعندنا التردد اللي هو 20 هرتز. السؤال الأول، أول حاجة قبل ما نبدا غنشوف هنا مدرج بالسنتيمتر، يعني من القمة للقمة كيعبر لي على طول الموجة اللي هو لندا. السؤال الأول، هاد النوع ديال الموجات واش لونجيتودينال لو تيب ديال لوند لونجيتودينال ولا ترانسفيرسال؟ فهاد الحالة هادي ترانسفيرسال. علاش؟ لأنه عندنا لو سونس de propagation, sens de propagation, il est perpendiculaire au sens de déformation. Sens de déformation. Avec la propagation radiale, comme la déformation, horizontale ou verticale. Deuxièmement, déterminer la longueur d'onde. La longueur d'onde est 1,5. Lambda égale 1,5. 1,5 cm qui égale 1,5 fois 10 à la puissance moins 2 mètres. Troisièmement, بحال هاد لي كيسيون هادو كيجي لواحد حتى لهنا كيقول راه ميمكنش تكون سامبل، راه غير البارين ديالها راه 0,25، يعني راه لوجيك 0,25. هادي الأولى 0,5. troisième question هي 0,5 فيها la vitesse. Directement, la relation شنو كتقول ديال la vitesse, on a V égale à lambda fois N, application numérique 1,5 10 à la puissance moins 2 fois N اللي هي 20 Hz. Directement. وهذا تعطينا 0,3 mètres par seconde. C'est la vitesse. Quatrièmement, le point M situé à la distance SM, le point M, le front de l'onde de l'instant T1, exprimer le retard taux. Le taux en fonction de T. La question 4, il y a taux en fonction de T. Il y a 0,5. On va la distance SM. On a SM qui c'est oui. من هنا لهنا لندا ومن هنا لهنا لندا، دونك يساوي 2 لندا. اور شنو كنعرفو على لا فيتيس؟ ان لا فيتيس كتساوي اس ام سور دلتا تي، نقولو سور طو في هاد الحالة، ايكيفالون ان الطو كيساوي اس ام سور في. ملي كنبغيو هذا اون فونكسيون دو تي خصني نخرج شي حاجه نختزل بها ويبقى ليا غير لا بيريود تي. دونك اور اس ام ايغال 2 لامدا اي لا فيتيس اون فونكسيون دو لامدا هي لامدا سور تي ولا كتساوي لامدا فوا ان. حنا غنخدمو بهادي اللي غنحتاجو، غنجيو نخدمو هادي طو ايغال 2 لامدا سور lambda sur t. Alors غتختزل t، غتختزل باردون lambda مع lambda، و t غتطلع للفوق وغتعطينا في الاخر 2 t. Donc taux comme résultat final égale à 2 t. Et on veut écrire من بعد شنو هي لا كيستيون الا بغينا نكتبو كالكولي طو. صافي باين دابا بالنسبه للكالكول ديال الطو راه نقول تي، غنقول بان الطو ايكال 2 sur n ابليكاسيون نيميريك هي 2 sur 20، هذا تعطينا الطو ايكال 0,1 سكوند. هادي مشات. بالنسبه ليكواسيون كونط اون في اكريغ ليكواسيون ديال الفارياسيون ديال اس اون فونكسيون دو ام. دونك y ام شنو كتقول القاعده؟ حنا نزيدو غير هاد لا كيسيون واخا مكايناش،
هو داكشي اللي كيوقع في اس بان روتار دو تي موان طو، وغنعوضو هاد الطو بزيرو فيغغول ان اللي غتعطينا بان ليكواسيون il s'écrit la forme ym de t égale ys de t moins 0,1. هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي، غير زدنا هادي